الشرطي اذا ما يريد او المنتسب اذا ما يريد هاي العجلة تطب، ما تطب لو الدنيا تنقلب. ما تطب. ليش هي مزاجيات على مزاج المنتسب؟ هو اذا اي خلاف، هو اذا ما دفع المقسوم ما يطب. شنو يعني؟ شنو بدنا نجامل احد؟ لو احنا ولد الواقع يعني. اخواني قضيت عمري بالمؤسسه العسكرية، يعني 35 سنة انا ضابط، يعني لن نجامل بهذا الموضوع.